السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا الكور ديالنا ديال المور دو سوتينمون. اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هما لي زوفراج دو سوتينمون. دونك سوتينمون جايه من لو فيرب سوتونير وكتعني دي زوفراج لي كي روتيان دي تيران، مثلا سول، روش، غومبلي والماء. دونك المور دو سوتينمون واحد منهم. باش يكون هاد لو مور هذا ستابل خصنا نشوفو ربعة ديال الحوايج. اول حاجه هي الغونفيرسمون، غليسمون و بوانسونمون، هما دي ستابيليتي ولا ستابيليتي اكسترن خارجه على لو مور، ou bien rupture généralisée. دونك هذه stabilité interne يقدر يتهرس من الوسط. مثلا هنا كيبان لينا هاد لي stabilité externe اللي غادي نشوفوهم بشويه بشويه. دونك اليوم غادي نشوفو الغونفيرسمون، الغليسمون و البوسي ديال التير. دونك هنا هذا لو كا ديال الغونفيرسمون غنشوفوه دابا. وكاينه لا ستابيليتي جينيرال اللي تابعه الجيومتري ديال لو سيت فين خدامين. دونك هنا كاع لي كا كيبانوا لينا. خصنا الا بغينا نديرو ليتود ديال ان مور دو سوتينمون ضروري نعرفو لي فورس كي اجي سور لو مور. هادو غادي نخليهم من بعد حتى نبغيو نديرو ديمونسيونمون والفرياج ديال لو مور وندويو عليهم. دونك نبداو دابا بستابيليتي او غونفيرسمون. هنا عندنا مثلا واحد لو مور، انا خديتو غير كوم ريكتونغل. عندنا هنا واحد لا فورس اللي جاره هنايا و لو بوا بروبر ديالو هذا جي سي لو سونتر دو غرافيتي، دي سي لا مواتيي ديال هاد لا باز هادي، ونا لا هوتور. دونك هنا شحال كيساويو. الا بغينا نديرو سيغما ديال لي مومون ديال لي فورس اكستيريور ايغال ا زيرو بارابور ا سو بوين هذا. علاش؟ الا جرينا هاد لو مور بهاد لا فورس هادي فين غادي يطرا لنا الغونفيرسمون؟ هنايا هاد لو مور هذا غادي يدور بحال هكا. دونك هنا نديرو لو مومون. اش غادي يخرج لينا؟ موان بي دي موان اف اش ايغال زيرو. دونك هنايا بي دي ايغال اف فوا اش. دونك اف ايغال بي فوا دي على اش ايغال 2 كيلو نيوتن. الا جينا نحسبوها هنا، الا جينا نشوفو اف اي سوبيريور، بغات تكون اف كبيره خاص هاد لو بوا هذا لو بوا بروبر ديال لو مور تكون كبير، ولا تكون هاد لا باز هادي كبيره. لا باز داوين هنا على لا مواتي هادي دي، او بيان اش صغيره. الا كانت اش صغيره هاد لو سونتر دو غرافيتي غادي يكون قريب شويه من الارض. دونك اف est supérieur quand dès la base est plus grande ou bien la hauteur est faible. Donc هنا la stabilité ندير واحد لو كور au renversement كتكون كبيره الا كان بلو لور، الا كانت عنده واحد لا باز اللي كبيره، ولا كان لو سونتر دو غرافيتي هابط لتحت. دونك هنايا كنسميو هاد لو اف اش في هاد لو كا هذا لو مومون دو رونفيرسمون، و بي دي لو مومون ستابيليزون. دونك
عندنا لا شارج بي يمكن ليها تكون بوا ou bien un charge ou bien charge verticale qui supporte le mur ou les charges F يمكن ليهم يكونوا البوسي ديال لا تير بريسيون ديال لو فون مثلا بريسيون ديال لو هنا داوي على بي اي اف في لو كا ديال مومون دو رونفيرسمون ولا مومون ستابيليزون دونك مومون دو رونفيرسمون كنسميوه ام ار هنا في هاد لو كا هو اف فوا اش المومون ستابيليزون هو ام اس هو بي فوا بي على جوج بي فوا دي دي هي لا باز على جوج دونك باش هاد لو مور باش ما يطراش لينا رونفيرسمون خاص لو مومون ستابيليزون يكون كبر من لو مومون رونفيرسون وهنا كناخدو ام اس على ام ار خاصها تكون كبر من واحد كا سي ان كوفيسيون دو سيكوريتي وكيكون ما بين 1.25 و جوج دونك الا بغينا نديرو الكالكول ديال واحد لو مور خصنا نعرفو لونسومبل دي زيفور كي اجيس سور هاد لو مور ديالنا هادشي غادي نشوفوه من بعد دابا غادي نشوفو هاد شنا هي هاد الرونفيرسمون شنا هو غليسمون شنا هو بوسي دو تير شنا هو بوتي في الفيديو اللي قبل كنا شفنا لو بريديمونسيونمون ديال واحد لو مور دو سوتينمون شفناه مانويلمون و سور اكسل وفي الفيديو الجايه غادي نديرو من هادوك لي زيفور كي اجيس على لو مور غادي نديرو من بعد ديمونسيونمون ديال لو مور بالفرياج ديالو دونك هنا واحد القضيه حنا كان عندنا درنا لو كا ديال واحد لو مور بلا هاد لا سوميل هاديك ودرنا مستطيل ودرنا لا فورس جاره هنا دونك الا طرا لينا رونفيرسمون الا ما شفناش هاد لا سوميل غادي يكون في النقطه اللي خديناها هنايا سي في لو ميم كا اللي كنا خدينا لا فورس جاره بحال هكا وكان عندنا المور و السوميل بجوج اون بيطون ارمي غادي تكون الرونفيرسمون بارابور ا سو بوين هذا هنا عندنا هاد لو كا هذا عندنا لا فورس ديال بوسي هذه هي لا فورس دو بوسي تكون جايه من سميتو وهذه الفورس دو بوتي دونك هاد لا فورس هادي الكونترير ديال لا فورس اللي شفنا في ليكزامبل كتدفعو هنايا وهذا هو لو بوين مثلا الا كنا غادي نحسبو لو مومون هنا فين غادي يطرا الرونفيرسمون دونك نشوفو دابا ستابيليتي او غليسمون هنا مثلا عندنا واحد جوج ديال لي فورس بوا بروبر ولا الرياكسيون ديال لو سول ان الا درنا سيغما دي فورس بارابور ا يغريك هما اللي عندنا تل دابا ايغالا زيرو غادي تعطينا بي موان ان ايغالا زيرو دونك بي ايغالا ان باش يكون عندنا واحد الستابيليتي خصها تكون ان كبر من بي باش يبقى هاد لو مور هذا ستابل الا كانت عندنا هنايا واحد لا فورس لي اوريزونتال مثلا هنا اللي درنا لها الاسقاط وخدينا هاد الزاويه هادي ايغالا الفا الا شفنا طونجونت الفا انا عندنا اف 1 هي اف ايغالا اف 1 على ان دوزنا الجهه الاخرى نلقاو بلي اف ولا اف 1 ايغالا ان فوا طونجونت الفا وحنا لقينا بلي بي ايغالا ان
على حساب السيغما دي فورس extérieure par rapport à y. دونك إلا عاودناها هنا غادي تخرج لينا f égale à f1 égale à n tangente alpha égale à p fois tangente alpha. Donc p tangente alpha على f هذه égale à واحد. هاد tangente alpha هذه هي اللي كنسميوها coefficient de glissement وكنرمزو ليها ب f صغيرة وكتكون عندنا كنكونو عارفينها. دونك p فوا f صغيرة اللي هي tangente alpha اللي ديمونطريناها دابا sur f كبيرة اللي هي هاد لا فورس هادي هوريزونتال خصها تكون كبر من 1.5 حتى لجوج على حساب واش كناخدو بعين الاعتبار لا فورس دو بوتي ou bien كنيغليجيو لا بوتي. هنايا حنا غالبا ما كنيغليجيو هاد البوتي هادي. علاش؟ لان مثلا كتقدر هاد الارض هادي اللي عندنا هنا نحيدوها، مثلا ندوزو شي كاناليزاسيون ولا، دونك غالبا ما هاد الفورس دو بوتي كنحيدوها. هنا نشوفو ان اوتر اكزومبل، دو بتيز اكزومبل باش نفهمو اكثر. دونك هنا عندنا لا فورس اف مي جايه ماشي هوريزونتال دياغونال. الا درنا اسقاط f1 و f2 هنا عندنا لو ميم كا. شنو هو f égale à n tangente alpha n اشنا هي n إلا درنا سيغما دي فورس اكستيريور بارابور à y غتخرج لينا p f1 moins n. دونك هنايا n égale à p plus f1. donc n tangente alpha égale à p plus f1 tangente alpha. tangente alpha هي f هي اللي شفناها دابا. في لو ميم كا مثلا الا كنا غادي نحسبوا الغونفيرسمون وكانت عندنا واحد لا فورس اللي ماشي هوريزونتال. هنا مثلا هاد اف هادي غادي نقسموها ل f1 و f2. شفنا قبيله لو مومون غونفيرسون مومون ستابيليزون. هنا بالنسبه لي مومون ou bien le moment renversant عندنا F1 بوحدو و le moment stabilisant هما F2 و P بجوج. donc هادو les horizontales sont des moments renversants ou les verticales les moments stabilisants. و le même cas بالنسبة لهنايا. donc هنا إلا خدينا هادي كما شفنا دابا كبر من 1.5 الكوفيسيون اللي خصها تكون كبر منه. دونك هنا غادي نلقاو باللي سيغما دي فورس فيرتيكو فوا اف على سيغما دي فورس اوريزونتو خصها تكون كبر من 1.5. دونك نشوفو كومون كالكولي بوسي. هنا غادي نشوفوها سويفون لا ميثود دو كولوم. كاينين بزاف لي ميثود، هذه وحده منهم اللي نقدروا نشوفوها دابا. دونك كنمشيو على واحد لي زيبوتيز باش كنديتيرمينيو الفورس ديال لا بوسي اللي هما هادو نقراهم. لو سول اي هوموجين ايزوتروب، لو مور اي ريجيد بحال لو مور اللي شفنا ولا غادي نشوفو في الفيديو الجاي ديال الفرياج كيكون ان سول مور مع سمال مثلا سمال و فوال en béton armé ولا سقيمة بعدياتهم بلي زابونت. La surface de rupture est plane. L'angle de frottement entre le mur et le sol est connu. La cohésion n'est pas prise en compte. هنا غادي نشوفو بزاف لي دوني، بزاف مثلا لي زونغل بحال هذا angle bêta que fait le tableau avec l'horizontal. L'angle lambda اللي ديال l'inclinaison de l'écran sur la verticale.
l'angle de frottement interne phi ou l'angle d'inclinaison de la poussée unitaire sur la normale de l'écran. وهذاك l'angle اللي كيكون تحت مع السمال مع الارض اللي تحت منه. دونك هاد لي دوني وهاد لي زونغل كيجيو مع ليتود جيوتكنيك كيكونوا عندنا مثلا هاد لونغ ديال لو طالو ناتورال فاش كيتحط مثلا واحد لو صابل وكيشد واحد لا فورم هذاك لونغ الفا هو اللي كنسميوه لونغ دو طالو ناتورال. وكل ارض عندها لي دوني ديالها. دونك هنايا حنا غادي نشوفو كما قلت هاد لا ميثود هادي غادي نديفلوبيوها، غادي نديرو واحد التمرين صغير وغادي نديفلوبيوها اكثر في الفيديو الجايه. ومن بعد فاش نديرو نكملو في الكور ديالنا اللي ديجا بدينا في الميكانيك دي سول. كنا ديجا شفنا دي زيساي جيوتكنيك، شفنا واحد الكور تا هو على لي روت غادي نخليهم في لا ديسكريبسيون اللي بغا يشوف. مازال غادي نديفلوبيو داكشي اكثر. دونك نبداو في هاد لا ميثود هادي. هنا كيقول لنا باللي لا بوسي ايغالا 1/2 غاما فوا اش او كاري فوا كا. كا هو الكوفيسيون ديال لا بوسي من لا فورمول ديال بونسلي اللي هي هادي. كنسوبوزيو باللي بيتا ايغالا 0. بيتا هي هاد لونغل هذا مع الارض ومع لو مور، وهادي ايغالا بي سور 2 اي تيتا ايغالا 0 مور ليس. كنلقاو باللي كا ايغالا 1 ناقص سين في على 1 زائد سين في اللي هي طونجونت كاري ديال بي على 4 موان في سور 2. دونك هنايا كا هي طونجونت كاري بي على 4 موان في سور 2 وبيان كنسميوها طونجونت كاري دو الفا. دونك هادي هي البوسي. هنا نشوفها في واحد التمرين صغير. واحد القضية هي أنه لا تيغ أبليك دي بريسيون على لو مور ديالنا. هاديك البريسيون كنسميوها كما قلت البوسي ديال لا تيغ. و لو دياغرام ديال هاد لا بريسيون هادي سي ان دياغرام تريونغولير. دونك هاد المثال هذا هو لو مور ديالنا، الطول ديالو هو اش، هوتور ديالو هي اش. لا بريسيون ديال لو سول هي غاما. هاد غاما هذا سي لو بوا فولوميك ديال لو سول فوا زد. زد هي لا هوتور، هي من الارض حتى النقطه اللي باغي نحسبو فيها. مثلا حنا باغي نحسبو في هاد النقطه هادي، هي غادي تكون عندنا غاما اش فوا طونجونت كاري دو الفا. هادي سي لا بريسيون دو سول و لا بوسي دو سول بوحدها هي الا بغينا نحسبوها دابا. دونك هادي سي اون شارج تريونغولير. الا بغينا نحولوها لواحد لا شارج كونسونطري، دونك هي بي بوسي ديال لا تيغ. حاجه واحده اخرى هي مثلا كون بغينا نحسبو هاد لا بريسيون دو سول هنايا، هاد زد هادي هنايا راه نول، ولا حساب عاوتاني زد فين وصلات حنا باغي نحسبوها هنا. دونك لا هوتور كامله. دونك كما قلت بريسيون سيرفاس دو تريونغل هي لا باز فوا لا هوتور على جوج. دونك elle passe par هاد لو بوين هذا اش على 3 جوج اش على 3. هادشي كنا ديجا شفناه في الاردين. دونك هنايا لا باز هنا غاما اش طونجونت كاري دو الفا فوا لا هوتور اللي هي اش على جوج. دونك هي غاما اش او كاري فوا طونجونت كاري دو الفا سور 2. حنا طونجونت دو الفا هي اللي شفنا دابا.
هي مثلا طونجونت كاري بي على 4 موان في سور 2، ولا كنرمزو ليها ب كا اللي هي الكوفيسيون دو بوسي.